السلام عليكم ومرحبا بكم وخاصة بخواتي هذوما les boxeurs اللي انا نحبهم برشا ويعرفوني ونعرفهم. انا خلطت اكثر بشير بندقه ومحمد بندقه خاطر ولاد حومتي كنت معاهم، donc نعرف ايش يعاني ال boxeur قبل الماتش. انا حضرت في Jeux méditerranéens في Alger ومعنا des boxeurs يمشيوا كل صباح، نقول لهم ماشيين، يقولوا ماشيين للحمام. يمشيوا للحمام، يعديوا نهار كامل في الحمام، لا ياكلوا لا حتى شيء، parce que عندهم un grand problème les boxeurs هو la pesée باش يعملوا البوا نتاعهم. donc من غدوه الصباح مسكين يمشي باش يلقى روحه قد قد في البوا، وبعد ربع ساعة ولا نص ساعة يلعب ماتش. انا تصور في بالك انسان عنده، و surtout ال boxe ما يلعبوش ماتش بركة في النهار، ساعات يلعبوا لهم deux matchs. donc انا je salue les efforts نتاع العباد هذوما، وانا je m'aligne انا مع الجماعة هذوما، خاطر انا بيدي حزين كما انتم حزنتوا على ال boxe اللي مع شمه في الفرع في الترجي. انا حزين على الفرع اللي مع شمه في الترجي، وحزين اكثر خاطر هو موجود توا، وحزين اكثر على خاطر موجود توا وناقص شوية تاثير ونجموا نحسنوه ان شاء الله. يسمعونا العباد اللي لاهين، وعندنا فريق اوسط من اعلى طراز، malheureusement ما نجمش يلعب البلاي اوف رغم اللي ما خسر حتى ماتش وربح les équipes الكل. علاش ما يلعبش بلاي اوف؟ خاطر احنا في كرة السلة في الجامعة عندهم نظام جديد باش يشجعوا الجمعيات، مش يعمل اواسط ولا اداني، يعمل اواسط بركة ولا اداني، معناها لازمك تربح ماتشواتك الكل. وكان الاصاغر ما عملوش résultat positif، ربحوا ثلاثة ولا اربع ماتشات اكثر، ما يخليوك تلعب play-off. je pense اللي les juniors هذوما ينجموا عندهم مستقبل، bien sûr لازم تدعيم. ما نعرفش est-ce que، ما عندي حتى خبر. رئيس الجامعة قال يظل باش يعملوا في الواحد في ال division 2 يبداو. فما ناس معارضة قالوا لي ترجي ما يلزموش يلعب في division 2. انا قلت لهم ما فيها باس، نبداو في division 2، وعندي برشا جوارات يحبوا الترجي من جمعيات اخرين مستعدين باش يجيو يلعبوا حتى بلا فلوس، ينجموا يطلعوها وتلعب على ال coupe، وعام الجاي نشوفوا حل اخر. فما حلول اخرين، هو ال parrainage تاع جمعية اخرى، fusion تاع جمعية اخرى، ما نعرفش. اعطينا ارائنا ونستناو. بين نرجع لل cas تاع ال congrès هذا، ال congrès un congrès كبير ياسر حضروا فيه tous les médecins physiques تاع تونس، وشاركت فيه شركة نتاع سي خليل هي BMK، شاركت فيه وعرضت تقنيات عالمية وجابت un ergothérapeute عالمي الماني، وحبينا هذا السيد هذا ينصحنا ويقول لنا ايش نجموا نعملوا لاولادنا اللي عندهم مشاكل صحيه. وجاو ولباو طلب جاو. انا حضرت surtout خاطر ما كنت في الصباح، خاطر ديما نهار السبت عندي des engagements familiaux. حضرت انا مع كنزاري، لازم تشوفوا الكنزاري كيفاش فما un appareil، معناها وصل الكنزاري وقف قعد دقيقتين واقف، ولازم تشوفوا كنزاري كيفاش العرق لب عليه. وانا اللي فرحني برشا اللي السيد هذا قال لي ما فماش انسان ما يقفش مهما تكون المرض نتاعو، كل انسان نجمو نوقفوه، معناها نوقفوه ب appareil، نوقفوه يقعد واقف، و l'appareil هو اللي عملوا les mouvements قدام التالي. وجا سي محمد يظهر، وجا سي محمد الطرخاني، وجا سي سعيد عماره، وفما des appareils كل واحد adapté les cas نتاعو. ان شاء الله بالمجهود نتاع الناس الكل باش نحاولوا احنا on est prêt à mettre en place les appareils هذوما باش نعاونوا ولادنا. وكل congrès يتعمل ونحضروا فيه ولا كل ما كايناش جدد خلقوا في العالم، واحنا عندنا اخر ما صدر في العالم. كل ما هو صدر احنا باش نحاولوا نحطوه على ذمه l'association نتاعنا، و c'est la moindre des choses نجموا نعملوها اللاعبين نتاعنا القدم واللي عندهم ضرر ولا، وان شاء الله نكونوا في ال niveau معناها نتاع المسؤولية نتاعنا، وهذه حب الترجي هو يلزم علينا باش نعملوا هذا الكل.